السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ انا منى ودي قناه منمن احمد. جايلكم النهارده في فيديو طلب مني كتير جدا، وهو ماذا يوجد في حقيبتي. ايه الحاجات اللي انا باخدها معايا وانا خارجه وببقى بحتاجها بره، ويعني في اكتر من حاجه، وفي كمان حاجات انا مش بصراحه مش محضراها ببقى اخدها، يعني باخدها معايا. بس اللي انا هوريهولكم دلوقتي هي الحاجات اللي على طول بتبقى معايا، مش بتخرج من شنطتي خالص. ولما بغير الشنطه برضو باخد الحاجه هي بيها. اول حاجه معايا طبعا البوك بتاعي ده. طبعا باخده معايا في اي حته. دي كمان نضاره الشمس بتاعتي، وده شكلها. دي كان خطيب ابراهيم جايبها لي اهي. دي المفاتيح بتاعتي بتاعت كل حاجه يعني. وده الكفر بتاع النضاره بتاعتي بتاعت النظر. دي شنطة الميك اب، لو انا حاطه ميك اب وانا خارجه فانا باخد مثلا قلم الروج اللي انا حاطه منه، البلاشر، الفونديشن، الكونسيلر، الماسكارا، الحاجات اللي انا ممكن اكون حطاها ممكن تتلخبط مني، فباخدها. وطبعا الشنطه دي بتبقى اساسيه لان بيبقى فيها حاجات كتير. بس خلونا نكمل الحاجات اللي في الشنطه. دي طبعا السبحه بتاعتي. انا عندي 2، واحده بخليها في الشنطه دي عشان ما تخرجش منها خالص، وواحده تانية بتبقى في البيت. طيب الشنطه دي بقى، الشنطه دي بكون يعني حاطه فيها حاجات كتير. ده كريم المرطب بتاع الايد بتاعي، ده انا بستخدمه طبعا لو انا مثلا خارجه او بتاع، وبالذات في فصل الشتاء بيبقى حلو جدا، لازم يبقى معاكي كريم مرطب. كمان معايا نوت وقلم علشان لو عوزت اكتب حاجه، لو جاتلي فكره مثلا، لو حصل اي حاجه، يعني بقى رقم تليفون، عنوان، اي حاجه بحب ان انا اكتبها في النوت دي. كمان بيبقى معايا طبعا مرايه، والمناديل طبعا بتاعتي، والوايبس. استنوا هطلع لكم الحاجات اللي فيها، بس كده ما فيهاش حاجات تاني. دي شنطة كده هي كبيرة جدا على فكرة. بتتفتح وتتطبق تاني، حلوة جدا، بتنفعني. وكمان كانت بتنفعني لما كنت ببقى في الشغل وانا جاية ماما مثلا بتقولي هاتي حاجات، فكانت بتلملي بصراحة كل حاجة. وكمان الاكياس السودا دي برضو بحتاجها تبقى معايا. تمام. الشنطة دي كمان يا بنات فيها اكتر من حاجة. اول حاجة بيكون فيها الابره والخيط، دول مهمين جدا ان هما يكونوا معاكي. حصلت لك ظروف، حاجه من هدومك اتقطعت، حد احتاجها جنبك، مش شرط انتي، بتبقى مهمه جدا بالذات لو انتي بتخرجي لفترات طويله زي الجامعه او شغل او كده. كمان بيبقى مع البرفيوم بتاعي، هي حاجه بسيطه بس كده. وده برضو نوع تاني، دي كنت جايباها من ماي واي، والاساس دي بتتباع عند اي بتاع عطور، تركيب العطور. كمان الفوار ده لما كنت ببقى في الشغل كنت بحتاجه. ده صابون عشان لو بتاكلي كتير في الشارع، انا ساعات كنت باكل طبعا اكلي كله بره. ده صابون ورقي كده، مجرد بس ان انا بغسل بيه ايدي في وقتها يعني. كمان معايا السولتاب ده اللي هو بتاع الجروح. و البرشام المسكن ده بتاع الصداع، وده برضو بتاع الصداع، بحتاجه جدا. دي ميدالية كده كنت جايباها بخليها معايا بصراحة. بحتاجها مثلا اقطع بيها حاجة، اعمل بيها حاجة زي قطر صغنطوط قوي كده. بس يعني مش لازم يكون معاكي علشان خاطر
مش عارفه ماما قعدت تقول لي شيليه عشان ممكن يبقى غلط ويبقى يعتبر سلاح والكلام ده، بس هو صغير يعني مش محتاج حاجه. ودي برضو مسكنات عشان انا كنت بعاني من ضرسي فكنت بحتاج له مسكنات كتير. وهنا يا بنات زي ما انتوا شايفين كده حاطه دبوسين. ممكن عادي تحطي علبه دبابيس، مش عايزه تحطي علبه دبابيس ممكن زي ما انا عامله كده تشبكيهم في ان انتي تحطي دبوسين بس عشان لو طرحتك اتفكت او اي حاجه. واخر حاجه في شنطتي هي دي، ولازم تبقى موجوده في شنطه كل بنت، اكيد طبعا عارفينها، مهمه جدا جدا ان هي تكون معاكي وتحطيها في اي بوك او اي كفر كده، بحيث ان انتي ممكن تحتاجيها او اي حد معاكي ممكن يحتاجها، او حتى الواحده ما تعرفهاش ممكن يعني تتحطي في موقف وهي تحتاجها تديها لها. بس كده يا بنات، هي دي كانت الحاجات اللي في الشنطه بتاعتي. يعتبر دي الحاجات الاولويات والاساسيات اللي انا بحتاجها. ممكن تكون في حاجات تاني انا باخدها، يعني مثلا زي البوك بتاع الفضه ده، بس هو دلوقتي مش فيه فضه. ده برضو بحطه معايا بحيث ان انا هنا بيكون فيه الاوراق الورقيه، الفلوس يعني الورق، وهنا بحط فيه الفضه. وطبعا بيبقى معايا ساعات الهاند فري والشاحن لو انا زي ما قلت لكم بقعد وقت طويل بره، يعني بحتاج طبعا الشاحن يكون معايا والهاند فري يكون معايا. بس كده يا بنات، هي دي كانت الحاجات اللي بتبقى في شنطتي. يا رب الفيديو يكون عجبكم وان انتوا تكونوا استفدتوا، وان تكونوا خدتوا فكره بسيطه ان انت ممكن يبقى معاكي ايه. وزي ما قلت لكم من اهم الحاجات فعلا اللي انا جربتها ان انت لو انت بتتعبي من حاجه مغص او اي حاجه يكون معاكي مسكنات، وطبعا يكون معاكي الابره والخيط والبلاستر، وما تنسوش دي يا بنات مهمه جدا. بس كده، يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم اي جديد من فيديوهاتي. وما تنسوش كمان تتابعوني على الفيسبوك وعلى الانستجرام، هتلاقوا اللينكات تحت الصفحه في صندوق الوصف. انا بحبكم جدا جدا يا صحابي يا حبايب قلبي. بسلم عليكم كلكم وانتوا كلكم وحشتوني، وباذن الله هحاول ان انا اطلع بس النهارده عشان اتكلم معاكم عشان انتوا وحشتوني قوي. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه يا حبايب قلبي.